بون دابا غادي نشوفو ليكزارسيس 11. ليكزارسيس 11 هو عبارة على واحد الطابلو. هاد الطابلو هذا اللي ملاحظ هو ان الحجم ديالو كبر من لي طابلو اللي كنا كنشوفو المرة اللي فاتت. او ميم طون عندو دي كولور اون اريير بلون. سي بون. اول حاجة شنو عندي تيتر دو طابلو. بحال دابا مثلا انا الا كنت باغي داك الطابلو نعطيه واحد لو تيتر، فراه خاصني نحطو في وسط واحد لاباليز اللي سميتها كابشن. سميتها كابشن سلاش كابشن. بحال دابا مثلا انا هنايا غادي نكتب تيتر دو طابلو، مثلا تيتر دو طابلو اكسيتيرا. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا كرياسيون ديال هاد الطابلو هذا. يعني خاصني نكومونسي باش لاباليز اللي سميتها تيبل نسالي بسلاش تيبل، وخاصني نشوف شحال منين عندي فهاد التيبل هذا. عندي جوستومون جوج ديال لي لين، يعني خاصني نحط جوج ديال المرات الا عقلتو لاباليز اللي سميتها تاع جوج المرات. انا حطيتها المره الاولى، انا غادي نزيد المره الثانيه، وبهذا كنكون شنو درت؟ صوبت واحد التيبل. هذاك التيبل واحد الساعه فيه جوستومون جوج ديال لي لين، وانما راه كل لين مقسم. عندي مثلا لانين الاولى فيها سيلول واحد وجوج وثلاثة وربعة وخمسة، يعني لالين واحد راه هو مقسم على خمسة ديال لي سيلول وبيان خمسة ديال لي كولون. يعني خاصني 5 فوا نحط هذيك لاباليز اللي سميتها تي دي سلاش تي دي. انا حطيتها المره الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، خامسه. دونك رقم واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، اي رقم خامسة. سي بون. نفس العملية غادي نعاودها في لالين الثاني، وإنما هاد المرة غادي ياخدو الأرقام من 6 حتى 10. دونك تي دي سلاش تي دي المرة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة. هنا نحط مثلا رقم 6، هنا نحط مثلا رقم 7، رقم 8، رقم 9، اي اونفان رقم 10. وبهذا كنكون صوبت التيبل ديالي. دونك شنو خاصني عاوتاني؟ خاصني ندير هنايا بوردر. شحال كيساوي هاد المرة؟ نظرا لأن لينونسي ديال هاد ليكزارسيس أو بيان كيما كتشوفو نتوما التيبل ديالكم، البوردور ديالو الحجم ديالو كبير واحد شوية. يعني أنا غادي ندير فهاد الحالة مثلا 8 أونجيستر. نرجع لاباج ديالي وندير أكتواليزي. غنلقى بأن التيبل ديالي اللي صوبت راه هو هذا. حطيت واحد لو تيتر فوسط داك لاباليز اللي سميتها كابشن. أنا عطيت داك لو تيتر مثلا تيتر دو طابل. ولكن دابا اللي ملاحظ هو ان التيبل ديالي الحجم ديالو ما جاش كبير كما حنايا عندنا في ليكزارسيس. دونك الا كنت انا بغيت التيبل ديالي الحجم ديالو يجي كبير، اللي ملاحظ هنا هو انه شاد تقريبا واحد البورسونتاج ديال 100% مع ليكرون. يعني تقريبا داك التيبل اجي يقدو قد ليكرون. يعني شنو خاصني ندير؟ اجي ندير هنايا ويد كيساوي 100% اونجستري، ومن بعد نرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي. نلقى بان التيبل ديالي هو هذا. دابا شنو باقي واحد الكولور اون لاغيير بلون. يعني التيبل ديالنا خاصنا نعطيه واحد الكولور فين في لاغيير بلون. يعني خاصني نجي تيبل، شنو ندير داك الحاجه اللي سميتها بي جي كولر. شنو كتساوي؟ مثلا نقولو انا جرين اونجستري، من بعد نرجع الطابلو ديالي وندير اكتواليزي. نلقى بان التيبل ديالي رجع بواحد الكولور في لاغيير بلون بالخضر. ولكن اللي ملاحظ عاوتاني هو ان هذا رقم 4 لاغيير بلون ديالها مختلف على تيبل. يعني خاصني نجي لهنا، هادي هي رقم 4 ياك، خاصني في وسط منها نعطيها واحد البي جي كولر. دابا يكون كيساوي براون. اونجستري، نرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي.
غنلقى بأن رقم 4 رجع اللون ديالو براون. سي بون. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا لو برينسيپ ديال التيبل. اون ريكابيتول، تيبل كيبقى بلوز امبورطون. قلنا لو طون اللي كنكونوا باغيين نديرو لا كرياسيون ديال واحد تيبل، راه حنا اوبليغاتوارمون خاصنا نبداو بواحد لاباليس سميتها تيبل نساليو سلاش تيبل، وخاصنا نشوفو شحال العدد ديال لي لين اللي كيتكون منو هاد التيبل. مثلا الا كان كيتكون من 3 ديال لي لين، خاصني هاد لاباليس اللي سميتها تاع نعاودها 3 فوا. الا كان كيتعاود مثلا 2 مرات، فراه خاصني داك لاباليس اللي سميتها تاع نعاودها 2 ديال المرات. وخاصني نشوف كل تاع يعني كل لين شحال فيه من سيلول او بيان شحال فيه من كولون. دابا فهاد ليكزومبل ديالنا عندنا 5 ديال لي كولون، لذلك حطيت 5 د المرات هاد لاباليس اللي شنو سميتها تال. سي بون. الحاجه اللي بقات لنا في هاد التيبل هذا هو ان مثلا داك رقم 1 ورقم 6 و7 و8 و9 و10 جا لالينيومون ديالهم في الوسط. يعني خاصني شنو ندير؟ نجي لهنا وندير داك الاتريبيو اللي كتلعب الدور ديال لالينيومون اونلاين. شنو كيساوي سانتر، ونعاود هاد الاتريبيوت فيهم كاملين. يعني 1 6 لاين سانجر، عاوتاني 7 لاين سانجر، عاوتاني 8 لاين سانجر، عاوتاني 9 لاين كيساوي سانجر. اي اونفان عندي حتى رقم 10 خاص يكون لا لينيومون ديالو فين كاين او سونتر او بيان او ميليو ديال داك سيل اونجستري. ومن بعد ما غادي نرجع لاباج ديالي وغادي ندير اكتواليزي. شنو غادي نلقى؟ نلقى بان رقم 1 رقم 6 رقم 7 رقم 8 رقم 9 رقم 10 تالينياو او سونتر ديال داك تيبل. سي بون. دونك دابا غادي نشوفو ليكزارسيس 12. ليكزارسيس 12 طلبوا منا اننا نديرو لانسيرسيون ديال واحد الصون فين لاباج ديالنا. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نحط واحد لاباليس اللي عندها لو رول ديال الصون. دونك الا كنت باغي نانسيري واحد لو صون او فون ديال لاباج، فراه خاصني عاوتاني نحط واحد لاباليس اللي كتدل على على واحد الصون او بيان على واحد لوديو. يعني خاصني نحط واحد لاباليس اللي شنو سميتها اوديو، ونحط حداها واحد اتريبيوت سميتو كونترولز. لا بلوز امبورطون هاد لاتريبيو هادي. اي اونسويت تنحط هنايا سورس، وحداها كندير اس ار سي، ومن بعد تايب ديال هاد الاوديو هذا. طبعا هو الاوديو غادي يكون سو فورم ديال ام بي 3. فهاد السورس هادي شنو كنحط شنو هي الحاجه اللي انا بغيت مثلا نسمع ليها، شنو هو داك الصوني اللي انا بغيت نسمع له، او بيان شنو هو الصوني اللي بغيت يتافيشي ليا فين في لاباج اش تي ام ال ديالي. دابا انا مثلا عندي هاد الميوزيك هادي. شنو درت؟ جيت للسورس وحطيت ميوزيك بوان ام بي 3، من بعد غادي ندير اونجستري، اي اونسويت غادي نرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي. شنو غادي نلقى بان هذاك الصوني هو تانسيرا فين في لاباج اش تي ام ال ديالي. دابا الا جيت كليكيت هنا غادي يخدم عادي جدا. بون خدام دابا. غادي جي فوليوم غادي تنقص تزيد. دونك في لو طون اللي كنكونو باغيين نديرو لانسيرسيون ديال واحد الصون فوسط دوكيمون اش تي ام ال ديالنا، خاصنا نحطو داك لاباليس اللي سميتها اوديو، واللي جي خاصنا نحطو داك الاتريبيوت اللي سميتو كونترولز، وعاد من بعد نحط لاباليس اللي سميتها سورس. وفي وسط داك لاباليس اول حاجه كندير داك التيب، وعاوتاني عندي هاد السورس هذا. سي بون.